هي اسمها فاطمة بنت حزام ابن خالد ابن الوحيد الكلابية عدل. لكن احنا ما نعرفها بهذا الاسم، نعرفها بشنو؟ أم البنين. سؤال: من الذي سماها بأم البنين؟ أكو 3 أقوال، مو قول واحد. القول الأول أنها سميت بأم البنين نسبة إلى جدتها لأمها ليلى بنت عسعس. هذه ليش سموها أم البنين؟ لأنها أنجبت 5 أولاد وما أنجبت أنثى أبدا. أولادها كانوا فحولا أبطالا عظماء، وكانوا نبلاء أهل جود وكرم. هذا واحد من الأقوال. القول الثاني أنها طلبت من أمير المؤمنين في أول يوم دخلت فيه بيت الإمام وقالت له: لا تسمني باسمي حتى لا يتأذى الحسنان. الرأي الثالث أنها بعد أن أنجبت 4 أولاد أمير المؤمنين كناها بهذه الكنية، فعرفت من ذلك اليوم بأنها ماذا؟ بأم البنين. زين، نختار احنا أي رأي، الأول ولا الثاني ولا الثالث؟ زين، تعال نتعلم كيف نجمع بين الأقوال، أو نطرح قولا ونختار آخر. الرأي الأول يقول لك نسبة إلى جدتها. زين، جدتها جابت كم واحد؟ 5. أم البنين جابت كم؟ حتى تستحق هذا اللقب لازم تجيب 4 أو 5. يعني هاي التسمية كانت متأخرة بعد إنجاب 4. يعني هذا الرأي مشابه إلى الرأي الثالث مو الثاني. إذن الرأي الأول شنو؟ مستبعد. زين، نجي إلى الرأيين الثاني والثالث. الثاني اللي يقول هي طلبت من أمير المؤمنين حتى لا يتأذى الحسنات، والرأي الثالث يقول ماذا؟ يقول بأن أمير المؤمنين بعد إنجابها 4 أولاد كناها بهذه الكنية. الذي اعتمده المؤرخون هو الرأي الثالث. طبعا الرأي الأول النسبة بينها وبين جدتها ماكو عليه طرح تاريخي، وماكو ربط بينها وبين جدتها من هذه الجهة. أما الرأي الثالث اللي به بعض الدلالات، زين، هي بغض النظر احنا ما نتعامل الآن مع الغيب، نتعامل مع أدلة مادية. نعرف أن الإمام ما تزوجها إلا وهو يعلم أنها ستنجب 4، صح ولا لا؟ لكن من خلال الأدلة المادية أن الرأي الثالث هو الرأي الأقرب، لأنها فعلا أنجبت 4 وكلهم بنون، فسميت بأم البنين. لهذا الأمر سماها أمير المؤمنين بذلك.